الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين والقمر كله يجري كله
تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود وجاد عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ما تكسب غدا اهدنا الصراط
ضربت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذلك عليم الغيب والشهادة العزيز الرحيم أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه الروح وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا I'm going to
إن في ذلك لآية
الفتح لا ينفع الذين كفروا